السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتكم اسماعيل مات. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا منهجية كتابة موضوع انشائي اللي هو برودكسيون كريت في مادة اللغة الفرنسية، خصوصا للناس اللي مقبلين على الامتحان الجهوي في مادة الفرنسية. الناس اللي كيقراو في السنة الأولى بكالوريا، جميع الشعب بدون استثناء، يعني علوم وأدب. كيف ما كان الشعبة ديالك يمكن لك تستخدم هاد المنهجيات وتخدم بهم برودكسيون كريت ديالك ان شاء الله، وغادي يكونوا نقاط ان شاء الله مشرفه. اذا حنا غادي نبداو اليوم اول منهجيه. كل فيديو غادي نديرو منهجيه مختلفه عن الاخرى، لذلك الا كنتي اول مره كتكتشف القناه ضغط على زر الاشتراك وغتلقى واحد الجرس حداه ضغط عليه باش اي فيديو تلح يوصلك انت الاول، توصلك نوتيفيكاسيون وتدخل تفرج في الفيديو. اذا اليوم غادي نشوفوا منهجيه كتابه نص انشائي. المنهجيه رقم واحد. اذا المنهجيه رقم واحد غادي تكون عندنا هي المنهجيه اللي كنكتبوا فيها واحد الموضوع حول ظاهره، يعني حول واحد الظاهره مثلا كالتشرد او لا سوليتود او لا ليميغراسيون، يعني مجموعه من الظواهر اللي كتكون مشكله لنا عائق في المجتمع ديالنا. اذا سوجي سور ان فينومين. اذا لانتروداكسيون اللي هي المقدمه، شنو كنديروا في لانتروداكسيون؟ اذا لانتروداكسيون غادي نقدر نكتبها لكم على جوج ديال الطرق. اذا الطريقه الاولى هي انك تكتب لو فينومين دو وتكتب السميه ديال الفينومين. مثلا عندي انا لا سوليتود، نقدر نكتب لا سوليتود اي ديريكت. لا سوليتود السميه ديال الفينومين اي considéré parmi les problèmes qui existent dans notre société. يعني هذاك الظاهرة هي من بين المشاكل التي تتواجد في مجتمعنا. إذا مقدمة بسيطة. من بعد ما كنسالي هاد الجملة شنو كندير هاد الأسئلة، جوج ديال الأسئلة. Quelles sont les causes et les conséquences de ce phénomène؟ وكنكتب عاوتاني سؤال تاني، y a-t-il des solutions ولا دي solutions، يعني واش كاينين، شنو هما المشاكل او عفوا شنو هما الاسباب والنتائج ديال هذه الظاهره، واش كاينين حلول للحد من هذه الظاهره. اذا اعيد، مقدمه بسيطه مكونه من سطر، هذه تقدر تجيك في السطر، وجوج ديال الاسئله في السطر. اذا جوج ديال السطور ما كنكثروش في المقدمه. في الانتروداكسيون كنديروا انتروداكسيون بسيطه كيكون فيها شي حاجه بسيطه، ما كنتعمقوش في الانتروداكسيون نمشي ندير فيها لي كوز لي كونسيكونس مثلا الاسباب والنتائج، لا كنديرها بسيطه، يعني بحال واحد المقدمه عامه حول الموضوع. اذا هاد المقدمه بسيطه اي واحد يمكن يخدم بها. شنو قلنا غادي نديرو؟ كنكتبوا السميه ديال الفينومين اللي خدامين حنا عليه. مثلا خدامين على لا سوليتود غادي نكتبوا لا سوليتود. خدامين على مثلا على لا بوليسيون التلوث نكتبوا لا بوليسيون اي considéré parmi les problèmes qui existent dans notre société. Quelles sont les causes et les conséquences de ce phénomène? Y a-t-il des solutions? عرفنا؟ مثلا خديت هنا واحد ليكزومبل، ها انتم خديت لا بوليسيون نيت. La pollution est considérée parmi les problèmes qui existent dans notre société. يمكن لك توقف حتى notre société. عرفنا ودير نقطة. أنا زدت هنا qui menace l'humanité، يعني كتهدد البشرية. وندير دوك جوج ديال الأسئلة. Quelles sont les causes et les conséquences de la pollution؟ شنو هما الأسباب والنتائج ديال la pollution؟ Y a-t-il des solutions pour lutter contre ce phénomène؟ زدت عاوتاني هاد pour lutter contre ce phénomène. ألوغ يعني واش كاينين حلول باش نحدو من هاد الظاهرة. اتفقنا؟ اذا هذه مقدمه بسيطه يمكن لك تخدم بها. نجي كذلك مقدمه ثانيه يمكن لاي واحد كذلك يخدم بها. لو غلا عطاك مثلا واحد السيجي حول واحد الظاهره وقال لك خدم عليه برودكسيون كريت، شنو غادي دير كخطوه اولى؟ قلنا كتكتب المقدمه، وريناك الطريقه الاولى باش كتكتب المقدمه اللي هي طريقه بسيطه. الطريقه الثانيه هي كتشد داك السيجي اللي عطاك كتكتبو كما هو كتحطو. اتفقنا؟ داك السيجي نص الموضوع اللي عطاك كيف ما هو كتحطو، وكتزيد ليه هادوك الاسئله اللي شفنا في الاول. كي سون لي كوز اي لي كونسيكونس دو سو فينومين ياتيل دو سوليسيون. اتفقنا؟ كنشدو داك السيجي كيما هو نص الموضوع اللي كيعطيوك كنكتبو كيما هو، وكنزيد ليه جوج ديال الاسئله،
نضمن النقطه ديالي ديال المقدمه ديال الانتروداكسيون. اتفقنا. دابا غادي نمشيو للديفلوبمون اللي هو العرض. اذا في العرض يمكن لي نكتب هاد العرض اللي هو بسيط، اي واحد يمكن ليه يحفظه. شتي الا ما كتعرف كاع تكتب برودكسيون كريت، شد غير هادشي اللي كتبت لك الفوق وعاود كتبو في الورقه، راه غادي تضمن على الاقل واحد 5 ديال النقاط ولا 6 ولا 7 ولا 8 فاش في برودكسيون كريت، كاع الا ما ضمنتيش ديك 10 كامله. اتفقنا. الوغ غادي نكتب اون ايفي ce phénomène est devenu de plus en plus propagé. À mon avis personnel, je vois que le manque de savoir et de conscience de certains gens. Alors اشنو قلت هنايا؟ قلت ان هذا الفينومين متواجد بكثرة. كذلك في رأيي الشخصي راه كنظن ان الغياب مثلا ديال الوعي من الناس هو السبب الرئيسي في الوجود ديال هذا الفينومين. الو عطيت لي كوز هنايا، غادي نقول je propose que les intellectuels et les médias doivent exercer ces rôles et sensibiliser les gens au danger de ce problème. كنقترح ان وسائل الاعلام خاصها تقوم بالدور ديالها على اكمل وجه وتوعي الناس حول الاخطار ديال هاد الظاهره. الوغ كيف ما كانت الظاهره يمكن لك تكتب هذا العرض كيف ما كانت الظاهره. اتفقنا. هنايا كتلاحظوني انني عممت، كنقول سو فينومين، يعني تقدر تحيد ديك سو فينومين وتكتب السميه ديال الفينومين علاش كتهضر. مثلا لا بوليسيون نقول اون ايفي لا بوليسيون. هنا كذلك غادي نجي لي دونجي دو لا بوليسيون. اتفقنا. الوغ عرض بسيط. كذلك هذا اللي كتبناه هنايا هو عرض خاص بالناس اللي ما فاهم والو في لا برودكسيون اكريت، بغا غير يضمن ديك النقطه ديال لا برودكسيون اكريت. اتفقنا. يعني ما عندوش داك الاسلوب ديال التعبير، ما عندوش داك الاسلوب ديال انه يجبد الافكار ويحطهم ويجمعهم، ما عندوش داك الاسلوب. اتفقنا. يكتب هذا العرض ويكتب ديك المقدمه اللي وريتك في الاول، وكنضمن لك نقطه فاش في البرودكسيون كريت غادي تكون مهم 5 للفوق. اتفقنا. اذا غادي نجي هنايا نعطيكم واحد العرض اخر للناس اللي كيفكروا شويه، يعني الناس اللي عندهم دوك الاسلوب ديال التعبير ولكن ما عارفش كيفاش يجمع الافكار وكذا. اتفقنا. دوك انا نعطيكم واحد عرض اخر. اذا هذا اللي الفوق راه هو عرض يمكن لك تكتبو كما هو ما تبدل فيه والو. هذا عرض هو انت غادي تزيد ليه افكار. اتفقنا. هذا عرض تقدر انت تزيد ليه الافكار. اذا اشنو كتبت هنا؟ كتبت لا لو، يعني على حساب داك الفينومين اللي عندك واش هو مذكر ولا مؤنث راه غادي تكتب لا. بحال لا بوليسيون راه غنكتبو لا حيت هو مؤنث. الوغ كنكتبو لا ولا لو، كنعطيو واحد بتيت ديفينيسيون لاش لذاك الفينومين، واحد التعريف بسيط للفينومين، يعني ما كنكثرش في التعريف، كندير تعريف بسيط فيه سطر ما كاملش. اتفقنا. غتزيد ايضا سون دي غران لينيورونس من بين الاسباب الانالفابيتيزم الفينومين غادي تكتبوا عندنا ظاهره مثلا كنهضر على الاسباب ديالها بوليسيون اشنو قلت هنا غياب الوعي الظاهره ديال سو فينومين الجهل من بين اسباب هذه الظاهره في المجتمع ديالنا، وكذلك الجهل دو لا سونسيبيليزاسيون ديال aussi on trouve des grandes causes كذلك عندك واحد الظاهره متعلقه بالمال، مثلا بحال الانالفابيتيزم سون ليميغراسيون. كذلك عندك واحد الظاهره متعلقه بالمال، اذا بحال كيقلب انه يهاجر، كيقلب على الناس ظروف عايش افضل، يعني السميه ديال الفينومين كيقلب انه يهاجر تري دونجورو، كيقلب على كنزيد باغمي لي كوز دو فينومين. اذا كنزيد لا بوفرتي دو لا سونسيبيليزاسيون مثلا بظاهره كتعلق بالمال، يعني اللي ما عندوش المال هو اللي كيتعرض لك الظاهره مثلا تحيد الفينومونس، يعني اللي ما عندوش المال هو اللي كيتعرض للانالفابيتيزم سون دي غران وتكتب بلاصه ديال الاسباب اللي كاين هنا اللي هما الجهل. كذلك هنا انها تبناها راه هي الخطيره غادي ندير نقطه الاسباب ديالها فينومين غياب الوعي تبناها هذا المجتمع ديالنا، غادي ندير نقطه الجهل وانا فينومين الاسباب الاميه. غادي نجي هنا غادي ندير لي كونسيكونس هذه الظاهره، انا ذكرت هنا الكونسيكونس ديال هذا، غادي نجي هنا غادي نذكر لي كونسيكونس. الوغ ذكرت لي كوز ولي كونسيكونس. كذلك غادي نجي الظاهره هي متعلقه بالمال، مثلا بحال الوغ ذكرت لي كوز ولي ميغراسيون. دابا غادي تحيد هاد جوج ديال الاسباب اللي كاين هنا اللي هما الجهل واش
الاميه وتكتب بلاصتو لا بوفرتي. كذلك كتبنا هاد 3 ديال السطور، غادي ندير نقطه ونرجع للسطر، نكتب سو فينومين ا بوكو دو كونسيكونس تيل كو. هذه الظاهره انا ذكرت هنا الاسباب لي كوز، غادي نجي هنا غادي نذكر لي كونسيكونس تيل كو، ونذكر لي كونسيكونس ديالي اللي عندي. اتفقنا؟ الوغ ذكرت لي كوز و لي كونسيكونس، دابا غادي نجي نذكر les solutions. Alors, pour lutter contre ce phénomène, il faut sensibiliser les gens à propos des dangers de ce fléau. عفوا solution بسيطة. هاد لا solution تقدر تكتبها في أي موضوع ولا في أي production écrite. Pour lutter contre ce phénomène, il faut sensibiliser les gens à propos des dangers de ce fléau. باش نحدو من المخاطر ديال هاد الظاهرة، خاصنا نوعيو الناس بالمخاطر ديال هاد الظاهرة. اتفقنا؟ اذا راه عرض بسيط جدا، عطيتكم جوج ديال العروض هنايا، اللي ما كيعرفش يجمع بين الافكار وكذا غادي يكتب هاد العرض، اللي عنده شويه ديال الافكار وعنده داكشي بسيط راه يكتب هاد العرض، وحتى هو راه بسيط، غادي غير تعوض هنايا السميه ديال الفينومين، عاوتاني هنا السميه ديال الفينومين، حتى هنا نقطه سو فينومين ا بوكو دو كونسيكونس تيل كو، تقدر تزيد واحد لا كونسيكونس ولا جوج بركه وتكتب هاد بوغ لوتي كونتر سو فينومين، يعني حل. هاد السطر الاخير راه هو حل لاي ظاهره كيف ما كانت، هي التوعيه. اتفقنا؟ راه اي ظاهره كيف ما كانت الا كانت التوعيه راه غادي نحدو منها. الو دابا غادي نمشيو لا كونكلوزيون اللي هي الخاتمه. اعطيكم افضل كونكلوزيون تقدر تكتبها في اي موضوع انشائي كيف ما كان، اي برودكسيون كريت يقدر لك تكتب فيها هاد الخاتمه اللي هي هذه: شاك فينومين ا دي ريزون كون دوا لي ريغلي. كل ظاهره راه عندها اسباب حنا خاصنا نعالجوها. صافي، انت كتبتي خاتمه ديالك بسيطه ممتازه كاع. اتفقنا؟ ما عارفش كاع تكتب انت خاتمه، غتكتب شاك فينومين ا دي ريزون كون دوا لي ريغلي. الوغ نتمنى هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. هذا كله فيما يخص هذه المنهجيه الاولى. الفيديو الثاني غادي تكون منهجيه ثانيه، وغادي نديروا منهجيه ثالثه، تقريبا غادي نديروا واحد 9 ديال المنهجيات. نتمنى كاملين ينالوا الاعجاب ديالكم. كذلك اللي اول مره كيكتشف القناه ما ينساش يشترك في القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا اي فيديو تلاح جديد ويتفرج فيه ان شاء الله. الوغ الا تفرجتي في هذا الفيديو وعجبك بارطاجيه مع الاصدقاء ديالك باش تكون الاستفاده كبيره. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.